رفيقي ما بيكذب، إذا قال عنده شغل معناته عنده شغل، ماشي؟ طبعا طبعا. بيسان إذا في عندك شيء بدك تحكيه يلا قولي بكل صراحة. ما رح أقول شيء بنوب. أوف خلصنا، حاج تتخانقوا مثل الديك والدجاجة بتضلوا، والله مللتوني عن جد انت وياه. شو هاد يا؟ اسمعي، رفيقي ما بيكذب وبحياته ما كذب ولا بيعملها لو شو ما صار. طبعا ما انتو كلكن هيك كمان، بس بتعرف مراد ما بيطلع نقطة ببحرك، ما شاء الله عنك انت ما في حدا مثلك، وخاصة بس تطلب لحمة بعجين. شو قصدك بيسان؟ مو علي هالحركات، حرام مو متذكر. بيسان احكي شو في يلا، عن جد أنا ما عم بفهم عليكي، احكي شو في بكل صراحة وشفافية قولي. يعني مو متذكر؟ لهالدرجة نوران أخذت لك عقلك؟ أوه آه لك شو هالحكي هاد؟ عيب عليكي بيسان، شو عم بتخرفي؟ هزيتي لي بدني. أنا عم خرف ولا أنت يا كرام؟ أنت بيوم واحد نسيتني بالمرة، بيوم واحد صرت ماضي. أنا بيوم نسيتك؟ كرم، هلا انت عن جد بستني ولا عم احلم انا؟ شو سويت انت كرم؟ ايه بستك. ايه شو فيها؟ ليش انا ما فيني بوسك يعني؟ مو عيب عليك بنص الشارع؟ ايه عادي انا بحبك. عيب، مجنون انت شي؟ ما بيصير. ايه طبعا مجنون فيكي، ونحن اذا حبينا هيك منحب يا بيسان، يعني من جوات قلبنا، يعني مستحيل ننسى، يعني بالمرض وبالصحة، واذا لابسه بيجامتك الموف ولا لابسه فستان بجنن ما بتفرق معي. فهمني انت شو عرفك بلون بيجامتي الموف؟ انا بعرف. طلعت عن جد بتحبني يا غليظ. بحبك وبس، لك أنا مرضان فيكي، أنا عشقانك كمان، لك شو بدك أكتر؟ تعي لقلك.